ودعوكم من تفكير القطيع، ودعوكم من فلسفة القطيع، لأنه كما هو معلوم تخرج القطعان السائمة. وأطرفكم وشر البلية ما يضحك. كنا قديما في مدينة البعوث الإسلامية، وقامت تظاهرة. كنت غائبا، فلما أبت لقيني أحد إخواننا فقال عد. قلت ولما؟ قال إن التظاهرات على أشدها. ثم حكى أمرا سمع ورآه. قام قائم من الطلاب على السور هاتفا يردد وراءه من يسمعه من الجموع. وكان لنا أستاذ يدرس مادة وظائف الأعضاء، لقب عائلته الزيات، واسمه معروف. فوقف الطالب يهتف ضده، وكان نائبا لرئيس الجامعة لشؤون الطلاب. فكان الطالب يقول كما حكى لي من سمع وراءه: يا زيات يا غايب. والطلاب يرددون: يا زيات يا غايب. فقال: من حدثني؟ فقلت لبعض من بجواري: ما معنى يا غايب؟ قال: لا أدري، كل كما يقول. وإذا الهاتف المتبع كان ألثغ، يحرف الراء إلى الياء، فإذا أراد أن يقول يا زيات يا غريب لم يستطع، فخرجت منه يا زيات يا غايب، وهم يقولون يا غايب. فلسفة القطيع هذه في دين محمد